السلام عليكم الإخوة الكرام متابعي قناة أوتو ديزات 24. مرحبا بكم على قناتكم المتخصصة بسوق السيارات المستعملة في الجزائر. عملنا لكم فيديو اليوم كالعادة، جبنا مجموعة من السيارات المعروضة للبيع في السوق. اخترنا لكم سيارات بماركات متنوعة، أسعار مختلفة. قبل ما نبدأ في عرضها عليكم نذكركم ما تنساوش اللي ما اشتركش يشترك معنا وما تبخلوش علينا بالضغط على زر الإعجاب. على بركة الله وبدون إطالة عليكم نبدأ في عرض السيارات التي اخترنا لكم هذا اليوم، فابقوا معنا. طوموبيل رقم واحد، شيفرولي كروز اني 2014. لا كولور غريز مانيتوبا. الموتور اسانس 1.6 16 في بقوة 113 حصان. لا بوات فيتاس مانويال. لا كاتيجوري صافية. السيارة ماشية 200 ألف و 3000 كيلومتر. فيها لا كليماتيزاسيون، لا بياس، لو يو اس بي، رادار دو ريكول، لا ديراكسيون اسيستي، لي اوتوفيزور الكتريك، لي فار اونتي برويار، لا لي جون طابياج. السيارة بروبر بزاف انتيريور اي اكستيريور. المحرك 10/10، لا سسبونسيون هايلة. صاحب لا كروز من الجزائر العاصمة، ساموه 139 مليون سنتيم. السيارة رقم 2، فورد كا اني 2014. لا كولور غريز. الموتور ايسونس 1.2 بقوة 69 حصان. لا بوات فيتاس مانويال. الكواعد صافيين وماشية 118 ألف كيلومتر. فيها لا كليماتيزاسيون، لا بياس، لا ديراكسيون اسيستي، لي روتوفيزور الكتريك، لي فار اونتي برويار، لي جون طالياج، لي فيت الكتريك. السيارة فيها راكور على برا. المحرك ولا سسبونسيون 10/10. الصالون نظيف. صاحب السيارة متواجد بولاية سطيف، طالب 122 مليون بريفيكسي. طوموبيل رقم 3، سوزوكي سيليريو اني 2012. لا كولور بلونش. الموتور اسانس 1.0 بقوة 160 حصان. لا بواط مانويال. لا كاتيجوري صافية، ماشية 75 ألف كيلومتر. فيها لا كليماتيزاسيون، لا بياس، لا ديراكسيون اسيستي ولا لارم. السيارة فيها سبيغا في باشوك افون، ما فيها شوك. نظيفة انتريور اي اكستيريور. المحرك ولا سسبونسيون 10/10. صاحب السيارة متواجد بالعاصمة، طالب 121 مليون بريفيكسي. سيارة رقم 4، بيجو 208 اكتيف اني 2013. كولور بلونش. المحرك اسانس 1.2 فيتي بقوة 82 حصان. لا بواط مانويال. لا كادغيري صافية ومشات 145 ألف كيلومتر. فيها لا كليماتيزاسيون، لا بياس، لو يو اس بي، لا ديراكسيون اسيستي، لي روتروفيزور الكتريك، لي فار اونتي برويار، لي جون طالياج، لي فو جوجور، لي فيت الكتريك. السيارة زيرو سبيعة. الموتور 10/10، نظيفة بزاف. صاحب الطوموبيل من العاصمة، طالب 133 مليون بري نيغوسيابل، يعني تقدروا تجيبوها بسومة أقل. في الرقم 5 نبقاو في العاصمة، فولkswagen جولف 4 بريك فاميلي اني 2006. لا كولور بلونش. الموتور اسانس 1.6، قوة الموتور 105 أحصنة. لا بوات فيتاس مانويال. لا كاتيجوري صافية، ماشية 190 ألف كيلومتر. فيها لا كليماتيزاسيون، لا بياس، لو يو اس بي، رادار دو ريكول، لا ديراكسيون اسيستي، لا لارم، لي جون طالياج. السيارة نظيفة بزاف. الموتور لا سيسبونسيون 10/10، لي بنو 10/10. صاحب السيارة يقول ساموه 116 مليون سنتيم. طوموبيل رقم 6، شيفرولي نيو سبارك 2013. المحرك ايسونس 1.2 16 في بقوة 81 حصان. لا بواط مانويال. لا كاتيجوري صافية وراهي ماشية 100 ألف و 8000 كيلومتر. فيها لا كليماتيزاسيون، لا بياس، لو يو اس بي، لا ديراكسيون اسيستي، لي روتوفيزور الكتريك، لا لار، لي جون طالياج، لي فو ديجور، لي فيت الكتريك. الطوموبيل تري بونيطون، في حالة جيدة جدا. صاحب السيارة من العاصمة، طالب 125 مليون، سعر قابل للتفاوض. السيارة الأخيرة في فيديو اليوم معنا رونو سيمبول 2014. الموتور ايسونس 1.2 16 في بقوة 75 حصان. لا كولور بلونش. لا بواط مانويال. لا كاتجري صافية.
ماشية 218 ألف كيلومتر، فيها لا كليماتيزاسيون، لابياس، لا ديريكسيون اسيستي، لي فيت إلكتريك. طوموبيل فيها 3 راكور دو بانتور، لا سيسبونسيون والموتور 10/10. صاحب الطوموبيل متيزي وزو ساموه 132 ونص. في الأخير الإخوة الكرام نذكركم ما تنساوش تشتركوا معنا، ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الإعجاب. لمعلومات أكثر اضغطوا على عنوان الفيديو، تظهر لكم أرقام أصحاب السيارات في صندوق الوصف تحت. وشكرا وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.